انت طالق. انا بدي اعطيك ثلاث احكام. واحدة بتفوز على جوزها طالق. وحدة تفوز على مين؟ على جوزها. حكت حكي. حسن ومش الجليات يلا. فشرتي فشرتي اجليهن. فشرتي الجليات يلا. انت بدك تجليهن. انا ربحان عليك لحد الان. اشو؟ انا ربحان عليك، انت عندك 3000 انا عندي 30. انت بدك تجلي جليانات انت. انت بس تخسر بدك تنفذ احكام. اعوذ بالله. السيدة الأولى راح تحكم على سيادة الرئيس. فشرت يا صوفيا، فشرت يا كويسي. أي أنت جيب الرقم يلي جبته أنا وأنت أحكم علي. إيش عليه؟ رضان. مين أنت عم بتخوني مع وحدة اسمها شانتي يا عيب؟ يلا أخوتي، يلا يا كويسين، أخوتي جلدوها. ما نكون أدنى، ما نكون أدنى. يلا شباب، يلا كويسين. ما نكون أدنى. يلا ربعي. ربعك 10000 ما جابوك، احنا عندنا 30000، يعني بدك كثير. انا برايي ما شفتك يا شباب. ما شفتك مهبولة التح يا شباب. هلا صرنا مهبولة، من شوي كنت كويسة. يلا الشباب جلدوها يا كويسين، جلدوها جلدوها. هلا بقول لك نبيل. بطلنا نعشق ونحب، نمشي بدرب الخيانة، كل يوم نصاحب وحدة هي خربانة خربانة. ما قلت لك انت خاين، ما سمعت. سمعتي؟ انت انا قلت لك انه انت خاين، قلت لي انا وفي. شفت كل يوم نعشق ونحب هي خربانة خربانة. بعترف انا عمر عز الله يعزك. انا بعترف اني خاين، بس انت ما تقولك تخوني. ان شاء الله فاكرين حالكم الشباب، بس انتم تخونوا حلال عليكم، والبنت ما لازم تخون، بس تخونونا نخونكم. يعني انا بدي اسالك سؤال بس، سؤال سؤال يا صوفيا، عن جد مو على المزح، عن جد والله. الشباب بيخونوا وانت ما بتخونوا؟ لا احنا وفيين، بس رح نتعلم نخون. تعلمتوا؟ تعلمنا منكم. تعلمت الخيانة. تعلمنا منكم الخيانة. عيب عليك يا صوفيا. ثورة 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 عز الله يعزك. ثورة ثورة عز الله، شخد بحبكم يا عجي يا عجين. دخيل ربك ما كوس سنوني. عز الله يعزك يا نبيل، يا نبيل، يا نبيل، يا نبيل. بس انت ما بتطيعني على الحرام، انا بعرفك بتحزمي. يلا 1-0 باقي جولة. متحزمي لك مالك متحزمي. اسمع اسمع، يلي ما يعرف الصقر. اسمعي، اللي ما بيعرف الصقر بيكون حر، واللي ما بيعرف الحر شويه شويه شويه. تعلم من السيدة الأولى يا سيادة الرئيس. أنت سيادة الرئيس بس بدون القبع. اسمع اسمع بابي هاني، في ناس بدها block. اسمع يا حسن، انت هلا نزلت من على الكرسي، تمام؟ ما بنزل، رح يستلم حدا غيرك. والله ما بنزل على الكرسي اذا بتموتوا كلكم. انت مستلمنا لسه سيادة الرئيس وسيادة الرئيس وعم تجحفل قدامي. انا ما بنزل. رح تنزل هلا بهي الجولة، رح تطير. فشرتي خصباتك. خص شو؟ خصباتك. اسمع، انت داخل بجو كثير منيح، مو هيك حسن؟